السلام الله عليكم شباب، بنتكلم اليوم على طريقة تعلم اللغة البرمجة بدون إنترنت، وأيضا بإنترنت وبدون إنترنت، وأيضا بإمكانية عبر محرك بحث لكل ما تم تصفحه. طبعا بنك المواقع من كثر خدمات كثيرة بتقدمها إلى درجة أنه يمكن نستفيد فيها في كل أمور الحياة، وأيضا بتظهر معنا خدمات مثبتة بنحتاجها بشكل يومي. يعني مش بس إحنا بنذكر الأجزاء الذي ممكن نفصل كل الخدمات بحيث نصل إلى الفئة المستهدفة للخدمة الذي نذكرها الآن. واليوم بنذكر إنه كيف بنستهدف فئة متعلمي لغات البرمجة وكيف بيستفيدوا من بنك المواقع. في معانا خدمة مثبتة، طبعا أفضل موقع لتعلم البرمجة معروف إنه W3 School. طبعا بتقدر أن تتعامل معه. لو نجي نفتح القائمة المثبتة الأساسية بنجي نفتح بيست سيرفيس 2022. طبعا مثل ما ذكرنا بالسابق إنه بيكون في معانا الأقسام الخاصة المثبتة، إنها بتنقسم إلى عدة أقسام مستقبلا، بحيث تكون في معنا قسم التعلم، وبعدين تعلم مثلا لغة إنجليزية وتعلم لغات برمجة ومن هذا القبيل، بحيث نحن تكون كل الأمور مرتبة. حاليا موجودة الخدمات مثبتة بشكل قائمة واحدة. بنلاقي مثلا أكبر موقع تعلم البرمجة بنلاقيها موجود، أكبر موقع تعلم برمجة بنجي ننقر عليه. طبعا هذا W3 School. إذا حاب إنك تشاهده في نفس الشاشة، إذا حاب إنك تشوفه في شاشة منفصلة عبر السهم الخارجي، أو حاب إنك تكبره تنقر على زر التكبير إذا حاب تكبره في شاشة فول سكرين. طيب، لو افترضنا الآن نحب إن احنا نتصفح أي حاجة نتعلم منها الآن في تواجد إنترنت، وبعد انقطاع عن الإنترنت بنلاقي إن احنا كل تصفح تصفحناه بنلاقيه موجود أيضا بعد انقطاع الإنترنت. طبعا هذه طريقة إنه من الخدمة المثبتة فيها. طيب، حاب أكيش موقع خارجي أو غير W3 School مثلا، أو مثلا بوت ستراب. في معانا مثلا موقع بوت ستراب أضفناه من الرابط الخارجي ونزلنا كل الروابط، عملنا تنزيل كافة الروابط. طبعا هذا بس فقط للتشيك لأي رابط مش موجود، بيعمل عملية إضافة لأي رابط مش موجود في الصفحة نفسها، بيعمل عملية تأكد لكل الروابط الغير موجودة، بيعمل لها عملية بحث وإنزالها من جديد. طبعا لاختصار الوقت بس بنمضي شوية. مثلا موقع لارافال. طبعا كيف تم هذا الموضوع؟ تم هذا الموضوع بصورة خفيفة ولطيفة جدا. نحن مباشرة قمنا بعملية زر الإضافة، أضفنا الرابط صار لارافال. أي رابط نحتاجه صار رابط لارافال بوت ستراب، بنحط الرابط، نحط الوصف، بنعمل تنزيل وتحويل لتطبيق مباشرة. بيظهر معنا مثل ما ظهر معنا لارافال وظهرت معنا البوت ستراب. طبعا في معنا محرك بحث، مجرد انك تجي محرك البحث المواقع تلاقي كل المواقع المكيشة الذي تم هذا، بتقدر تبحث عليها وتشتغل عليها بشكل مباشر بعد انقطاع الإنترنت. مجرد إنك تفتح الموقع وتشاهدها بعد انقطاع الإنترنت مع محرك البحث أيضا. طبعا الآن متأكد إنها موجودة معانا، بس إذا كان حاب إنك تتأكد في ظل تواجد إنترنت من المواقع وبعد انقطاع الإنترنت بتشتغل معك كلها أيضا هذه المواقع بدون إنترنت. طبعا للتأكيد إن احنا الآن موجودين في الإنترنت. طبعا لو حب إن لو الإنترنت انقطع بشكل تام بنجي الآن نتصفح الآن بعد انقطاع الإنترنت ونتأكد. طبعا يحبذ دائما إنك كاش أو ريكوست ريفرش مانوالي عم نقطع كل عملية اتصال بالإنترنت، بنقطع كل عملية اتصال بالإنترنت، بحيث إن احنا الآن في انعزال عن الإنترنت باستخدام URL لبنك، سواء كان تطبيق أو رابط مباشر. بنتأكد الآن معنا في موقع بوتستراب الذي تم دخوله بتلاقيه موجود، وأي صفحة تم تكيشها بالسابق بتلاقيها موجودة. أي صفحة تم تكيشها بالسابق بتلاقيها تعمل بدون إنترنت. إذا لم يتم تكيشها بتلاقي إنه ما تعمل إلا بعد تكيش. طبعا بتلاقي إنه أغلب المواقع المكيشة بتشتغل معك. طبعا الجميل والجميل جدا إنه في معنا محرك بحث، مجرد إنك تبحث على أي شيء
ممكن تقول أي شيء تبحث عليه مثل لارافال. بنجي نتأكد طبعا، عفوا، بنجي نتأكد طبعا، بيجي لنا أي موقع فيه لارافال وفيه موقع خدمة لارافال، بتلاقي إن احنا بحثنا عليه من دون إنترنت وطلعناه ونقرنا عليه بدون إنترنت. وأيضا والجميل بدك بيكون في معانا كل الاحتياجات، سواء كانت مكاتب أو الروابط الموجودة في طبعا نقدر نعمل عملية فلترة لكل الأشياء الذي نحب نفلترها، ونعمل دومين تايتل مثلا وإيمج، بحيث إنه يظهر لي من المواقع فقط الإيمج والتايتل والدومين. بنقدر نفلتر الذي نحب من الأدوات، مثلا description، أي مثلا نحب إن احنا نتعرف على كل الروابط اللينك اللي هو يسموها CSV مثلا. بعض يحب إنه يبحث حتى تشتغل معك في محرك البحث، بحيث انك تعرف كل المواقع والبرمجيات التي استخدمت المكتبة CSV الفلانية مثلا، او تحب انك تتعلم اي مكتبة استخدمت السكريبت الفلاني، الذي نقول عليها المكاتب السكريبت، يعني جي كويري او اي شيء من هذا القبيل، تقدر انك تبحث عليها وتعرف انه اي المواقع استخدمت الجي كويري، او مثلا الفيو، تقدر تبحث فيو دوت جافا سكريبت، وتقدر تعرف كل المواقع التي استخدمت الفيو جافا سكريبت مثلا، او اي شيء تحب انك تبحث عليه، سواء كان في المكاتب او كان في الوصف او كان في الصفحة نفسها، بتقدر تبحث عليه وتنقر عليها وتتابعها ايضا بدون انترنت او بتواجد الانترنت. طبعا كلها اشياء جميلة وخفيفة ولطيفة في بنك المواقع. الكل بيقدر يستفيد منها، من متعلمي لغة انجليزية، من متعلمي برمجة، من متعلمي كل الاشياء الذي يحب انه يشتغل عليها، او الخدمات الذي يحب انه يشتغل معها بتواجد انترنت، وايضا تشتغل معاه بدون انترنت. بتلاقي انهم بنك المواقع بيكون موجود معك، وايضا وحاضر وخادم ان شاء الله.